السلام عليكم ورحمة الله تعالى أخواتي، إن شاء الله تكونوا كاع بخير وبصحة جيدة إن شاء الله. اليوم جيتكم بطبق اقتصادي خفيف وظريف، ما فيه لا لحوم لا والو، غير بالبطاطا والفلفل. ونحضروا طبق بنين بزاف في الفرن. اذا اول حاجه قطعت البطاطا تاعي الى دوائر، تكون لازم هنا نرقوها بزاف، لازم تكون رقيقه بهذا الشكل. وعندي تاني زوج حبات فلفل كبار، قطعتهم تاني دوائر، وتاني لازم يكونوا يعني بسمك رقيق. البطاطا والفلفل قطعناهم بسمك يكون رقيق جدا باش طيب لنا البطاطا تاعنا بالخف. انا هنا درت حوالي 3 حبات بطاطا كبار وزوج فلفله كبار، وانتم كل وحده يعني العائله تاعها، افراد العائله والبلا اللي ديره. توابل عندي الثوم حوالي 3 سنينات كبار تاع الثوم، فلفله حمراء، كركم، زنجبيل، شويه تاع حرور، شويه توابل الكاغي. وعندي واحد مرق الدجاج، وعندي هنا 3 مغارف كبار تاع الزيت هنا او حتى مغارف تاع المغرف هنا تاعي كبيره، درت 3. تقدروا ديروا 4 مغارف زيت. نديروا هاد المكونات توابل يبقاو حسب الرغبه تاعكم. مع الثوم نديروهم في كسرونه ولا، ونديروا هذاك مرق الدجاج وندوهم يتقلاو فوق النار. وعندي قبل ما ننسى ملعقه صغيره طماطم مصبره. نخلط هادو التوابل مع الثوم مع الزيت مع الطماطم المصبره في كسرونه ولا، وندوهم فوق النار يتقلاو. اذا هنا كما راكم تشوفوا غير يبداو يتقلاو، قلوهم حوالي دقيقه ولا دقيقتين فقط باش ما ينحرقوناش، النار تكون ناقصه. نضيفوا عليهم هنا كاس ونص تاع الماء، كما راكم تشوفوا هنا كاس ونص. غير يغلي الغليه الاولى نفرغوه على البطاطا والفلفله تاعنا مباشره. هنا من الاحسن الفرن يكون ساخن باش غير تدخلوا البلاط تاعكم يعني المرق هذاك يغلي مباشره. اذا كما راكم تشوفوا هنا، اذا درتوا بلا كبير ضاعفوا المقادير، درت كاس ونص تاع ماء، ولا درتوا بلا اكبر من هذا ضاعفوا المقادير. نفرغها على البطاطا والفلفل اللي كنا قطعناهم كما قلت لكم بسمك رقيق. لازم بطاطا من الاحسن تقطعوها رقيقه باش تطيب لكم اولا بالخف، ثاني تجي يعني في الماكله تاعها تجي شابه، ما تجيش يعني كيما هذيك اللي تكون خشينه بزاف. اذا هذا هو المرق اللي تحصلت عليه، او هذه هي الكميه. هنا نغطي البطاطا تاعي بالالومنيوم. اذا كانوا عندكم هذوك لي بلا تاع القناة اللي فيهم الغطاء تاعهم يعني حاجه باينه، من الاحسن ما كانش عندكم ديروهم. هنا طيب البطاطا تاعي في الفرن على درجه حراره تكون متوسطه، ما تكون ناقصه بزاف، ما تكون قويه بزاف، في الوسط، يعني درجه حراره متوسطه. اذا نخليها طيب ونرجعوا مع بعض. هنا ما غاديش تدي الوقت بزاف، باسكو هنا راني انا مرققتها بزاف. كما تشوفوا هنا راهي دات لي حوالي، شوفوا تدي لكم من حوالي 30 حتى 35 دقيقه تكون طايبه. اذا تشوفوها بوسط السكين طبعا طيب، ما غاديش تدي الوقت باسكو درناها بسمك رقيق. اذا هذا هو المرق اللي بقى منها بلا ما ضفت ولا قطره تاع ماء، فقط المرق اللي درناه في المرحله الاولى، هذاك الكاس ونص فقط. اذا هنا بعد ما نشوفوا البطاطا تاعنا طابت والفلفل ايضا بطبيعه الحال، عندي 3 حبات تاع البيض، تقدروا ديروا حتى 4 حبات. شويه درت لهم شويه ملح شويه حرور، ضربهم مليح ونضيفهم على البلاط تاعي. هذا البيض هو اللي يخلي الطبق تاعنا او البلاط تاعنا يجي بنين ومتماسك، يعني هو اللي غادي يشد لنا او يجينا البلاط تاعنا متماسك ويجي شباب. نعاود ندخله حوالي ربع ساعه ونخرج البلاط تاعي. انا عندي شويه جبن مبشور غادي نضيفه في الاخير حتى نشوف البيض تاعي نشف والبلاط تاعي يتماسك مليح. نضيفه نشعل عليه غير من فوق قد ما يضيف قد ما يذوب لي هذاك الجبن وصاي. هنا هذاك الجبن تقدروا ديروه تستغناو عليه كما بغيتو، فقط اختياري. اذا ندخله للفرن مره اخرى ونشوفوه مع بعض. اذا هذا هو البلاط تاعي كما قلت لكم، حتى شفت هذاك البلاط وهذاك البيض نشف والبلاط تاعي ماسك. زدت له شويه جبن، شعلت له من فوق فقط يذوب هذاك الجبن. كنت تشوفوا فيه مباشره ساخن ونقطعه معكم، يعني هنا والله مباشره راني نقطع فيه ويجي
متماسك وبنين بزاف. هذوك التوابل مع الثوم بطاطا يجوا بزاف بنان مع الفلفل، والله العظيم يجي بنين. ان شاء الله تجربوه، انا متاكده غادي يعجبكم. فقط تبعوا الخطوات والمراحل، اكيد راح ينجح لكم ويعجبكم. اقتصادي غير مكلف. يعني ديفو يكونوا عندنا هاد المقادير في الدار ما نلقاوش نديرو بهم. بطاطا والفلفله هادو خضر تاع الصيف دائما يكونوا في الدار. اذا ان شاء الله نجيبكم وصفات اخرى نستفادوا منها مع بعض. وهذا هو الطبق تاعي في شكله النهائي. ما تنسوش اخواتي ديروا لنا جيم للفيديو واشتركوا في القناة وبارطاجوا الفيديو في مواقع التواصل الاجتماعي مع أصدقائكم وأحبابكم لتعم الفائدة. وإلى اللقاء في وصفة قادمة إن شاء الله. كما راكم تشوفوا تقدموه مع سلطة وكاس تاع جو والله